السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هاد الوحدة هادي. نبداو بسم الله. اول شيء غادي نخدموا 16 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ونقفلوا بمنزلقة. غادي نخدموا غرزة سلسلة اللي غتعطينا الارتفاع ديال غرز الحشو، نخدموا من بعد 4 ديال غرز الحشو وفي نفس الوقت نخدموا على هذا الخيط. واحد جوج 3 4. نطلع ب19 غرزة سلسلة، 1 جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 و 19. غادي نرجعوا للحلقة ونخدموا 7 ديال غرز الحشو، 1 جوج 3 4 5 6 و 7. من بعد غنعاود نفس العملية اللي درت هنا، غنخدم 19 غرزة سلسلة، 1 جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ونرجع عاوتاني للحلقة ونخدم 7 ديال غرز الحشو، 1 جوج 3 4 5 6 7. هنا خدمت جوج، غنخدم جوج اخرين بحال هادو. من بعد ما ساليت السلسله ديالي غادي نجي نخدم 3 ديال غرز الحشو باش يكون لينا بالاضافه لهاد الربعه الاولين يعطوني 7 ديال غرز الحشو بحالهم بحال هادو اللي كانوا قبل. 1 جوج 3 ونجي ونقفل بمنزلقة، وندير منزلقة أخرى فوق غرزة الحشو الأولى. غيبقاو لينا 3 ديال غرز الحشو هادو ما غنخدمهمش. غادي نجي ديريكت نخدم 4 ديال الأعمدة في هاد الحلقة فوق كل غرزة السلسلة عمود، 1 جوج 3 4. بالنسبة للسلسلة الخامسة غنخدم فيها 3 ديال غرز العمود في مكان واحد، 1 جوج 3. نخدم عاوتاني 4 ديال الأعمدة، واحد جوج 3 4. نجي السلسلة الخامسة نخدم فيها كذلك 3.
ديال الأعمدة، 1 2 3. نخدم عاوتاني 4 ديال الأعمدة، 1 2 3 4. ونخدم 3 د الأعمدة مجموعين في واحد غرزة السلسلة، 1 2 3. خطأت هنا، 3. ونجي نخدم 4 ديال الأعمدة، 1 2 3 4. غنخلي 3 ديال غرز الحشو، 1 2 3، ونجي للرابع ونخدم غرزة حشو. من بعد ما ساليت هاد الحلقة غادي نجي نعاود نفس الشيء في الحلقة الثانية، 1 نخدم 4 ديال الأعمدة، 2 3 4. نجي لهاد البلاصة الغرزة الخامسة فاش مولفين حنا كنخدمو 3 د الأعمدة. دابا غنخدم عمود، العمود الثاني غنصيلو مع العمود الثاني ديال المجموعة الثالثة، حيت عندنا مجموعة الأولى، المجموعة الثانية، المجموعة الثالثة. هاد العمود هذه هي المجموعة، هاد العمود الثاني غنصيلو مع العمود الثاني من المجموعة الأولى ديال هاد الحلقة، حيت هذه المجموعة الثالثة وهذه المجموعة الأولى. غنخدم العمود الثاني ونخرج كل شيء هكايا باش كيتجمعوا ليا من هنايا. كنجي نكمل دابا عندي هنا 2 د الأعمدة، غنزيد العمود الثالث في هذه الغرزة وندوز نكمل الخدمة ديالي عادي. ندير 4 ديال غرز العمود، 2 3 4. فاش كنوصل لهاد الحلقة الاخرى كنخدم المجموعة الاولى والثانية عادي. هنا خدمت 4 ديال الأعمدة، هنا 3 مجموعين وهنا 4. دابا فاش كنوصل للمجموعة الاخرى ديال 3 د الأعمدة كنخدم الاولى، ماشي كي الاول، كنخدم الاولى ونخدم الثانيه حتى هي. نجي لهذا العمود اللي في الوسط تاع المجموعه كما مولفين كنديرو ونخرج منه الخيط ديريكت هكا.
باش كنجمعو مع هذه اللي هنا، ونرجع نخدم الغرزة ديالي الثالثة ديال العمود. دابا غنكمل عادي، نكمل 4 الأعمدة اللي بقاو ليا، 1 2 3 4. من بعد ما كنسالي كنجي نقفل هنايا بمنزلقة. دابا انا الخدمه ديالي غتكون هنايا، يعني باش ندوز من هنا حتى لهنا خصني ندوز كلشي هنايا بمنزلقه. غادي ندير منزلقه هنا، وحده فوق كل عمود غندير منزلقه، وكنرخف الخدمه باش ما تجيش مشبوحه. ثلاثة 4 5 6. بعد ما درنا المنزلقه السادسه كنجيو لهاد البلاصه فين تلاقاو لينا هاد جوج ديال الورقات ولا هاد جوج الحلقات. هاد البلاصه هادي كندير فيها حتى هي منزلقه، علاش؟ باش تجيبني في الوسط نيشان، نكون نبدا الخدمه من الوسط ماشي من الجنب. ندير منزلقه يعني دابا جيت في الوسط. غادي نخدم 3 ديال غرز سلسله، 4 غرز سلسله اللي كيمثلوا لنا عمود بلفتين، ونخدم حداه عمود بلفتين، نخدم 4 ديال غرز سلسله، ونخدم 2 الأعمدة بلفتين في نفس المكان. نخدم 7 ديال غرز سلسله، 3 4 5 6 7. نجي للمجموعه، دابا هاد المجموعه مشدوده مع هنا وهاد المجموعه مشدوده مع هنا، غنجي لهاد المجموعه اللي بقات ليا غندير فيها غرزه حشو، ندير 7 ديال غرزه السلسله، 3 4 5 6 7. نجي نخدم عاوتاني في هاد البلاصه هادي 2 الأعمدة بلفتين، 4 غرز سلسله، 2 الأعمدة بلفتين. ندير 7 ديال غرز السلسله، ونجي نخدم في هذه المجموعه في الوسط ديالها غرزه حشو، 7 الغرز ديال السلسله 6 7، ونجي نبقى نكرر نفس العمليه حتى نسالي. بعد ما ساليت السطر عندي 7 ديال غرز السلسله، غادي نجي نقفلهم بمنزلقه مع هاد غرز السلسله الاولانيين، يعني غنجي للرابعه فيهم غندير منزلقه، نجي للعمود حتى هو ندير فيه منزلقه، وفي هذا الفراغ منزلقه. علاش؟ باش ندخل لهذا الفراغ نخدم فيه. غندير 4 ديال غرز السلسله اللي كيعادلوا لينا
غرزة عمود بلفتين، حيت غنكرروا نفس العملية درنا هنا. نخدم عمود بلفتين، وهنا غنخدم غير 3 ديال غرز سلسلة. نكرر العملية، جوج الأعمدة بلفتين، غندير 6 ديال غرز سلسلة. نجي لهذا الفراغ هذا ندير فيه غرزة حشو، 6 ديال غرز السلسلة. نجي الفوق غرزة الحشو اللي درنا قبل نخدمو فيها غرزة حشو، 6 ديال غرز السلسلة. هذا الفراغ ندير فيه غرزة حشو، 6 غرز سلسلة، ونكرروا نفس العملية هنا، يعني عمود بلفتين، جوج الأعمدة بلفتين، 3 ديال غرز سلسلة، ثم جوج الأعمدة بلفتين. ونديرو عاوتاني 6 ديال غرز سلسلة، غرزة حشو، 6 ديال غرز سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة الحشو، ثم 6 ديال غرز سلسلة، غرزة حشو في هذا الفراغ الثاني، 6 ديال غرز سلسلة، ثم نكرروا العملية حتى كنساليو السطر. من بعد ما ساليت السطر غادي نجي نقفل بمنزلقة في الغرزة الرابعة. ندير عاوتاني كنكرر نفس العملية ديال السطر السابق، ندير غرزة منزلقة على غرزة العمود بلفتين، ثم غرزة منزلقة في وسط الفراغ، ونطلع ب4 ديال غرز السلسلة. نخدم عمود بلفتين، ثم 3 ديال غرز سلسلة، ثم عمود بلفتين، ثم عمود بلفتين. ندير 6 ديال غرزة السلسلة، ونبقى نديرها غرزة حشو في كل فراغ، يعني 6 ديال غرز السلسلة، 1 2 3 4 5 6. ونجي للفراغ عاوتاني ندير فيه غرزة حشو، 6 ديال غرزة السلسلة، غرزة حشو في هذا الفراغ الموالي، غرزة حشو، ثم 6 ديال غرز السلسلة، ونجيو نخدمو جوج الأعمدة بلفتين، 3 ديال غرز الحشو، ثم جوج الأعمدة بلفتين، ثم 6 ديال غرز السلسلة، 4 6 غرزة حشو، وهكا كنبقاو 6 ديال غرز السلسلة وغرزة حشو حتى كنساليو الدورات ديالنا. باش يكون عندنا هذا الشكل هذا. بعد ما ساليت السطر غادي نجي نقفل بمنزلقة في الغرزة الرابعة، غنقفل بمنزلقة أخرى، ندير منزلقة أخرى فوق العمود بلفتين، ونجي نخدم 3 في هذا الفراغ، 3 ديال غرز الحشو، 1 2 3. ندير 3 ديال غرزة السلسلة، ثم نرجع لنفس الفراغ نخدم فيه 3 ديال غرز الحشو. نجي لهذا الفراغ الثاني نخدم فيه 8 ديال غرز الحشو، 2 3 4 5 6 7 8. الفراغ الثالث غندير فيه 3 ديال غرز الحشو، ندير 3 د السلسلات،
ثم 3 غرز الحشو. نجي لهنا ندير فيه 8 غرز الحشو، 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا بالتناوب. يعني هذا الا درت فيه 3 غرز الحشو، 3 السلسلات، 3 غرز الحشو، الثاني كندير فيه 8، الثالث كندير فيه هاد 3 السلسلات، الرابع 8، وهكذا هكذا حتى كنجيب الذره وكنقفل بمنزلقه في الاصل ديال المنزلقه الاولى. من بعد ما ساليت السطر كنجي لهنايا لهاد غرزه المنزلقه اللي في السطر الاول وكنقفل بمنزلقه. وكندرج الخيط في اللور. نقطة زايد، وكيكون هذا هو الشكل النهائي.